كانت كلثوم بنت أبي بكر تقول: دعوت الله أن يرزقني زوجا يصب الحب علي صبا وعابدا لله، فرزقها الله طلحة بن عبيد الله أحد العشر المبشرين بالجنة. نقل عنها أهل السلف أنها قالت: كان إذا رآني تهلل، وإذا سمع صوتي تبسم، وكنت إذا بكيت بكى، ولا ينام حتى يطمئن على دفئي في فراشي، وما ترك صلاة إلا ودعا لي فيها قبل نفسه، وكنت إذا مرضت جاوزني في الألم وكأن العلة في جسده، ولا يهنأ له بال حتى يجلسني بجانبه، وكان إذا أكل يسبقني باللقمة إلى فمي فيطعمني بيده. كنت فخاره وعزه في سره